السلام عليكم, Azul fellawen, j'espère que vous allez bien. Bon, هذا ما شاركتوش معكم, كنت ما شاركتوش معكم. درت un DIY اللي هو DIY, معناتها حاجة ديرها لوحدك. Donc كنت خدمت هدايا, voilà, قرعه تجيبوها تثقبوها كما راكم تشوفوا. انا لخصت لكم كاع هاد المراحل. Donc تجيبوا قرعه من هذا الشكل ولا اي شكل تحبوه نتوما. Donc تقبتو هكايا, وغرست في كل تقبه غرست فيه هاد la plante اللي نسموها la misère. Voilà, هادية la plante اللي نسموها la misère, وكان منها بزاف انواع. كاش خطره نديرو موضوع على هاد الشيء. Donc ومن بعد مع مرور الايام بزاف بزاف اللي طاحوا الوراق, بزاف اللي يبسوا بزاف. دوكا واش حندير؟ نعاود نصقم هاد نقدروا نقولوا le pot, ولا هو كيكون معمر يكون بزاف شباب. Donc بديت نعمر فيه, نحي des boutures, منها راني ندير des boutures ومنها نعمر كاع هاد le pot, هاد القرعة اللي رجعناها un pot. ومن بعد يوليك شغل ما تبانش هاد القرعة كامل, puisque هادية c'est une plante اللي تنوض شغل ما عندها حتى صعوبة او difficulté باش تنوض. Donc تنوض وتلقى روحها وتطوال و voilà. Donc ça nous fera un beau كيفاش نقولوا trompe-l'œil ولا un rendu يكون شباب بزاف. Donc راني بديت هنا, راني بديت ن bouturer هايلك هايلك. Donc نحي من الفوق ونحط, نحي من الفوق ونحط, voilà. Donc جبت هدايا, c'est un pinceau, اي حاجة ندير لها هكا باش ندير حفره وندخل la bouture تاعي. Bon, voilà, نعرف راكم تشوفوا, voilà, هكا ندخلو maximum. من بعد هي elle va prendre racine. Voilà, نزيد la même chose في كاع تقابي اللي قاعدين هكا حتى نكمل كاع هاد DIY ولا هاد le truc, un truc pratique. Voilà, كي نشوف عفسه هنايا ماشي شاده روحها مليح, نحي هدايا ونقطع تحت ال nœud. هذا هو العقده, excuse me, نقطع هنا وين تكون العقده. راكم تشوفوا هذا c'est un nœud, نقطع هنا. كي تقطع هنا وتغرسها هذه تولي تمدلك des racines. Donc voilà, نحكم مقص tout simplement ونقطع في هذا ال niveau quelques millimètres بركة. Voilà, وندخل ونطبع شوية, très bien. وكي خصوني les boutures, نشوف les boutures طوال كما قلت لكم, نحي تحت العقدة, voilà, هكا تحت العقدة نحي la feuille, la première feuille اللي تكون من الاول, voyez, ونكمل حتى نخلص كاع هاد التقابي. كي نخلص التقابي راكم تشوفوا le rendu. À tout de suite. Donc re-salut, donc voilà le هذا c'est un résultat intermédiaire, c'est pas un résultat final. Bon, حنا نقيناها كاع من هادوك les feuilles اللي كانوا يابسين et tout, et puis on a fait quelques boutures. ما كفاونيش, ما حبيتش نعريها كامل puisque le charme تاعها في الطول هدايا. من بعد تخليها هكا suspendue حتى القرعة هذه تولي ما تبانش, فهمتوني؟ Donc voilà كيفاش نجي. J'espère que راهي تبان لكم شوية. Donc voilà, هذه هي à peu près. Voilà, تحبوا ديروها من كاع les côtés ولا تحبوا تحبسوا, puisque انا حنديرها suspendue مع الحيط, نديرها هكايا. لا بها من اللور ما حبيتش نكثر لها تقابي، درت لها quelques-uns juste على الجوانب. Donc voilà، donc هذا هو le truc تاع اليوم اللي خدمتو معاكم، le DIY. ان شاء الله نخدمو d'autres. هذا c'est un résultat كيما قلت لكم intermédiaire. On va faire دوكا كي avec le temps كي يتعمر كاع bien bien bien، نعاود نوريه لكم dans une short ولا دوك نشوف، ولا dans une autre vidéo ولا دوك نشوف. ما تنساوش تخلوا les likes تاعكم، نسحقوا بزاف بزاف، وبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. ان شاء الله الى الملتقى، هيا à la prochaine، au revoir.